ناوية ان شاء الله تجي هنايا. لا عندك الفلوس اجي اختي شري هنايا، ها هو سكني. والله الا عرفتي هاد البلاصة راه قلت لكم راه كاين الكرا رخيص وفيها حتى الشرا. عرفتي شحال من بلاصة تنلقى هنايا، هنا البلاصة ديال اللي كيبغي يخلص الماء aguas. شتي ها هو الباب ديالها، ندير ليها الكاميرا حاضنه. اجي فدوس هنا. والله الا قلت لكم هنا كاينين شحال من دار تلقاها مكتوبة فيها داك vendre ديال اللي بغى يشري البقعة ولا الدار ولا، وحتى الكرا كاين، حتى الكرا كاين. لان البلاصة اللي تتكون بحال هكا تيكون غير pueblo، تيكون غير pueblo، وهذا تيكون فيه الكرا رخيص، ماشي بحال المدينه. المدينة دابا راه الناس تتقلب على الكرا في المدينة وما صابوش في سيفيا. وعاد عرفتي الكرا غالي، ماشي ب 400 اورو، non، 500 اورو، 600 اورو. اما هنايا قلت لكم كاع 400 اورو تلقاو دار واعرة لتحت. انا الدار عندي فيها لتحت وعندي فيها الفوق، وكبيره زوينه، كبير هو الله كبيره. شوفوا هادشي شحال تيحمق. اختكم ما جايبه معاها الريال والغالب الله يا اختي، باقي ما خدمناش. شوفوا داكشي شحال تيحمق، واعر داكشي. شوفوا السفتيان مش كيدير. عجبتكم البنات؟ ما تقداوش شي حاجة من نتوما جايين، ويلي خليو دوك الفلوس عندكم غتحتاجوهم هنا. ما تكونوش هباله تبقاو شحال من وحده كتجي كتبقى تقدا. شوف والله الا داكشي تيهبل تيهبل تيهبل، داكشي واعر. شوفوا لي الكسيوات كي دايرين. بالنسبة للبنات اللي ما كيديروش الحجاب داكشي واعر. شوف الكسيوات كي دايرين هنايا، داكشي الفن، داكشي زوين. شو السراول، شوف قاعدة تقداي من المغرب. تعالوا شوفي السروال كي داير ب 6 اورو. داكشي الصراحة زوين كاين. شوفي شوفي القويمجات، القويمجات كي دايرين. شوف شو هنايا. الله يسهل علينا اختي بشي خدمه، بشي خدمه. شوف داكشي واعر. قريب ان شاء الله، قريب الفرج. شكون جات بنتي تقول لك ويلي. شوف ها السراول انايا، هادو اللي باغا، هادو صراحة 6 اورو واعرين. شوف شوف يا اختي، خزني دوك الفلوس اللي غتبقاي تخسري في المغرب، خزنيهم اختي هنايا. خزني يا اختي، خزني خزني، راه تجي هنايا اختي غيولي لك شكل اخر. صحابي الراجل ديال المغرب هذا ناري تا البزطه ما تبقايش تشوفي يا اختي العجب. تيقولوا زعما راه غيجيو هنا وغادي يفرعنوا، ما عرفتش يقول لهم راسهم. شو القويميجات كي دايرين بالسراول. شوف شوف ما تكسي راسك انت في المغرب، ما تكسي ولادك. جي خفيفة اختي، جي خفيفة حتى لهنا اختي، وسيري اي pueblo اللي غتسكني فيه ولا مدينة تيكون فيه السوق الاسبوعي. بحال دابا حنا هنا عندنا الخميس. شو والله الا واعرة، من الخميس للخميس تيكون هاد السوق هنايا، ها في هاد البلاصة ديال طوسينه. شوف داكشي كاين واعر. فردوس فردوس إيه. شوفي مشات، ها فردوس. تنصور لكم بعض المرات وتن ما تنبقاش نعرف اش نقول، حاضياها تمشي ليا لشي بلاصة. اجي تنقول لك بقاي حدايا، فين غادي؟ شوفوا انتم، شوفوا 5 اورو. عرفتي داكشي واعر. شوف انت ما تجيبي معاك حتى حاجة من المغرب. هادو بيجامات، هادو ديال النعاس. والله الا داكشي الفن على اللي ما بغا يتكسى. انت السريولات داكشي كلشي نار، داكشي زوين دايرينو. شوف الصنايدلات، شو هنا un euro بحال داك النهار باقيين دايرينها un euro هنايا. شوف كتاخذوا داكشي اللي بغيتو un euro. شو داكشي ها نتوما، داكشي والله الا باقي جديد، ها واعر داكشي وباقي جديد. un euro. شوف هانت على مال هادو، ها واعرين مال اش خاص. شوف داكشي زوين دايرين، ها un euro. لا غلاش خلا داك غلا على مسكين. Hola. شوف هادي راه المديرة حتى هي، المديرة ديال المدرسة ديال فردوس جاية، مرة عزيزة عليهم. علاش تصاوبيهم عندنا مني كيجيو عزيز عليهم السوق، كيموتوا على السوق، كتصاوبيهم عندنا يتخاطفوا. مرة عزيز عليهم، مرة كاع ما كيدخلوا دوك التيندات كبارين ولا، مرة عزيز عليهم. اجي شوفوا حوايجات ديال القطن فنين، والله دايرين داكشي زوين. شوفوا هادو كيحماقوا على هادو، كيلبسوهم في الدار. شوفوا هاد الدونيات تاهما شحال زوينين. كاين داكشي صراحة زوين. داكشي ديال اللقطن كلشي زوين. ها انت اختي جيت لهنا اختي، خصني دوك الفليسات. راه قلت لك فواحد الفيديو كاين هنا الاقامه، كاين كلشي كاين هنا. دوك الفليسات خليهم، غادي تحتاجيهم هنا، ماشي تسمعي جاية لاوروبا تبقاي تقداي تقداي. انا راه نهار الاول كنسمع اش تجيبوا معاكم، تقداو اللي جاية لاسبانيا. شوف الكولونات كي دايرين، اش تجيب. نهار جيت هنا صدق كاع الخير، قلت ويلي كانوا عندي دوك الفلوس هنا هنا. شوف القويم جات البنات، شوف شوف شوف، ها انتم القويمجات. ها انت ديري عابوطي، ها انت لابسه قويمجه مع السروال فضفض، ها انت واعرة، ها انت والله الا. شوف هادي تجي معاها بوضي بوضي بالقميم ديالو، صراحة واعرين. فردوس قالت لك شو هادي، شوف هما دابا كيلبسوا مع بوحدهم، داكشي زوين. ولا شو داكشي ديال الزياده، ولا راه كيحمقني انا هادشي ديال الزياده. كون صيبها نبقى نشوف فيه. شوف ملي كنت صغيرة كيعجبني هادشي ديال الزيادة ويعجبوني الوليدات الصغار. شوف كي دايرين ليهم داكشي. شوف شوف عا اللي تجي هنايا اختي لوحي الكينه اختي وخرجي ولدي، رانا هادشي كيسطي. شوف داكشي شحال واعر. شوف ييش كلشي عندهم chiquitito، خلاو ماما هما كلشي كيديروا ليه الصغير بحال perro كيقولوا perrito، بحال chico كيقولوا شي chiquitito. شوف هذه ديال الزيادة هي كتحمق. شوف شوف الله يسهل على شي وحده مسكينه باغا تولد ما كتولدش، الله يسهل عليها بالذريه الصالحة. شوفوا مرة ضروري كيديروا اللبسه كيديروا لهذا هذا. شوف لا لا لا، هادشي راه كيحمق هادشي، عرفتي رخيص هادشي غير 5 اورو، داكشي واعر. ويلي على ما بغى يولد اختي، على ما بغى يجي اختي لاوروبا ويولد. ايوا نجي لكم دروك للصنادل، ها لا تسحبوني نسيتكم. ها شوفي اختي الصنادل، ها انت الله يلعن الزينة رطبه. ها اختي اللي ما شريت نزها اختي، عا خليني اختي عا نشوف. ها اختي شوف انا غنمشي نصور لكم دوك ديال 3 اورو، والله الا 3 اورو. ها انا ها انت ها بقاي تقدي ليا في الشربيل وفي هذا. ها انت ها جيبيها معاك القفتان. ها انت ها شي ها انت الصندال، والله الا داكشي الفن، داكشي زوين. انا غنديكم على التريكوه ديال 3 اورو واعرين، والله حتى واعرين البنات. شوف Pero yo los quiero 3 grandes, اورو como este. واحد. Así, este es tuyo. شوف 3 اورو هذا فن. Tú conoces tu اجي حتى لهنا راني تنصور على بايد زيت لصق خلاص. Este negro ya me he llevado dos, no me he llevado otro. والله الا الحماق. هادو 3 اورو، هادو 4، هذا 4 اورو. ها انت اختي بغيت تقدي لخوك ولباك وخالك واللي عزيز عليك، ها انت 4 اورو. ها وهادو هادو ها في واحد المحل انا والله كنت ديتو مع اورو، هادو ديتو انا مع جوج لا مع 3، داكشي زوين. ها انتم وتبارك الله السوق. ها انتم الحويجات ديال الوليدات الصغار، داكشي كحمق، داكشي زوين. شو التريكوات كي دايرين، والله الا داكشي زوين. التريكوات واعرين 8 اورو، الصراحة ما مغليش بزاف وداكشي زوين. كاين كلشي كلشي كلشي، ما تحتاجوش زعما تجيبوا معاكم حتى شي حاجة. وا بحال طاجين، وا الطاجين بحال السواك بحال الكحول، بحال داكشي. اما ها نتوما شوف شوف حتى الاقامة كاينه هنايا، ها انت زنجلان كاين كلشي. الا بغيت تجيبي معاك جيبي معاك. هنا انا بعدا تيجيني هنا الزيتون، تجيني الثمن زعما بحال بحال، ماشي شي ثمن زعما غالي هنايا. ها السوق هنايا تاني دايرين هاد البلاصة تاني، شو باردة زوينة اللي بغا يريح. تنصور لكم وتنقول لكم على البلايص، لان بزاف ديال البنات دخلوا تيقولوا لي راه حنا بغينا نجي وإنا بلاصة تنصحوني. انا نصحكم الا عندكم اللغة وعندكم الصنعة وعندكم كما تنقولوا، اللي عنده الصنعة عنده الخدمة في ايديه، يمشي. قد ما طلعتي الفوق قد ما مزيان. تمشي الجوه ديال País Vasco، Asturias، المهم بزاف ديال المدن تما كاين، ياك؟ وتما واخا وتما راه كاينه العنصريه، هنا راه ما كايناش بحال تما كاين. ها تما راه كاينه شوية ديال العنصرية من خلال الناس اللي عايشه تما وداك الشيء. اجي فردوس نبرك واحد شوية نتسارح. جلس هنا. بالنسبة لنا، شو هنايا بلاصة زوينة تيجلسوا فيها الناس الكبار بالنسبة لتماكين. وكاينين تما المصانع، كاينين الشركات بزاف، يعني تيخصك الوراق. اما لا كنتو غادي تجيو تحرقوا فيزا، باقيين ما عندكم لغة ويلاه ناويين بحال الكراج يجي يخدم فيها الفلاحه، انا تنظن هاد البلاصة يبدا بها، هاد النواحي ديال ماشي غير اشبيليا، راه كاينين هنا 8 provincias. كاينه اشبيليا، واحد السيدة كاينه من خاين حتى هي، تحياتي ليها، هي قالت لك غتمشي لخاين. كاين خاين، كاين اشبيليا، كاينه مورسيا، كاين كاديس، كاينه ويلبا، كاين وهذيك سميتها الميريا. الميريا تيمشيو لها بزاف ثاني المغاربه، لان تما كاين الفلاحه، ما كتزكى الفلاحه، كتبقى العام كامل تما. كلشي كاين، كاين بطاطا، كاين البصله، كاين الليمون، كاين فلفله، تما كلشي كاين. هنا الاكثرية اشبيلية معروفه، هنا اشبيلية معروفة بالزيتون والليمون، فيها الخوخ، ولكن الخوخ وداك الشيء تيخدموها شهرين هذا. يعني الخدمة هنا كتخدم، مثلا قلت لكم الخدمة غتبدا في بداية شهر 9 تتسالي حتى شهر 5 6، عاد هنا تيحيد الليمون. يعني الناس راه تتخدم، ماشي ما تتخدمش. الناس اللي قاده تخدم هنا على الفلاحه، وعاد هنا العنصرية ما كايناش. وراك شفتو بان لكم شي حد تيتبوس ولا تيتعانق، يعني هنا تيجيني حتى شوية الحيانه، تيجيني هنا بحال الشكل يعني تتحس بحال راسك في بلادك. والله الا كتحس راسك في بلادك. هنا قليل فين تشوف واحد اللقطة خايبه. اما راه ناري الا كانت المدينه، عرفتي المدينة شو ديال مدريد وبرشلونه، ناري ناري يكون داكشي الاكتظاظ، يكون عرفتي تما عاد بزلع. راكم عارفيني علاش تنهضر. والوليدات مساكن يلا دغيا تيجيو تيشوفوا عاد وكل لقطات، داكشي اللي كيترسخ لهم هما في عقولهم. واول الله يستر منك كيدخلوا المدرسه، اول ما كيتعلموا عاد ديك الهضرة خايبه. حتى شو مشكلة دابا البنات حنا، خصوصا دابا اللي جايبين ولادهم دابا في سن المراهقة وتيجيو لهنا ناري في ال collège، تيخرجوا للاستراحه ما كاينش خال هذاك اللي تيحكمهم. الا كنتي حاكمه بنتك ولا ولدك مربياها على الدين، كتقولي الدين، الدين ديالنا راه هو دين الاسلام، ها وقفي، هذاك راه صديق، صديق ديال القسم، ولكن ما تقربي ليه، ما تعاودي، ما تقيسيه ما يقيسك. هكا تنقول لبنتي، ولكن اش خلى المدرسة ما كتعرفي اشنو. عادي ما بقاو توصيو، انا نقول لكم بقاو توصيو، بقاو توصيو بشويه، وخصوصا مع البنات ديال دابا. عرفتي البنت صافي كتكمل السادس، انا جبت بنتي هنا قرات السابعة هنا، اول عام ليها هنايا، صافي ملي كيطلعوا السابعة كتحس الدريه بحال راه ما عرفتي ولات، وتبارك الله هاد الجيل ديال دابا كيولي طوال منك. صافي كتحس براسها كتولي هي باغا تحكمك انت، لا ما تقوليش ليا وما تعاوديش ليا وانا عارفه وانا تتولي تقولي سلاك سلاك. اللهم تسلكي مع بنتك وتبقاي ترطبي معاها وتردي لها عقلها بشوية بشويه، ولا تنوضي معاها شي مدابزه. شحال من دريه هنا خرجت على والديها، تيكون مسكينه بوها عاد درويش وما مسكينه عاد درويشه، وتمشي تعاود لصحاباتها. حتى هذاك التعاود ديال الصحابات، حتى هذاك التعاود ديال الصحابات تيخرج تسحابي راسها كتعاود لصاحبتها، وصاحبتها كتعاود لامها، والما كيمشيو يوصلوها للبوليس، ولا جايين داقين عليك، ما يقولوا لك حتى اشنو كاين، عاد يدقوا عليك، تحلي ليهم الباب، يجروا لك الدري ولا دري من بحال من يدي وخلوك انت عاد تشوفي. انا راه كنلحق هاد النقطة هذه كضرني خاطري، ما نكذبش عليك، من ديك النقطة ناسياها. انا تنوصيهم، انا قلت لكم في المدرسة تنوصي، نكذبش نوصي الصباح ولا شي. يشوفوا المشاكل ديال الدار ديالنا خليوها في دارنا، وياكم راه يديوكم، ما تسحبوا روسكم. الخيرية اش فيها واش فيها، والله يا بوكم قلت لها يعطيكم اش خلاتها. واحد الوحدة صاحبه نيت بنتي هي صبليونيه، ولكن امها صبليونيه وبحال باها مغربي، وبحال الدريه ما بقاتش مع امها، داها من طلقت سميتو دا الدريه عنده. والدريه تبارك الله بحال تسحبها غير اصل، تسحبي غير زعما يعني بحال مغربيه، زعما ما واخده من امها والو، زعما الاصل ديال هذا هي اسبانيوليه زعما في الشكل ديالها والهضره، ولكن تبارك الله تتهضر حتى الدارجه. وكان وقعت هي شي مشكل وداوها للخيريه. قالت لك حتى كياكلوا هما، قالت لك عاد تناكلوا حنايا. ايوا فانا نقول لكم مني تجيو لهنا البنات جدادات اللي غايجيو، وصيو ولادكم العطلة هذه. ونبغيكم البنات حيدوا دوزام، حيدوا الرباط، ديروا القنوات بالاسبانيولا ليكم ولولادكم من دابا هاد 3 شهور، باش ولادكم ما يعاودوش العام. بحال بنتي انا راه عاودت العام، باش ولادكم ما يعاودوش العام خليو التلفازه وخرجوا ال parking وخرجوا ولادكم، باش ولادكم هذه 3 شهور يتعلموا اللغه، باش يدخلوا على الاقل تيفهموا. راه شوف راه كتحس بواحد النقص. شوف انت كبيرة ومني كتقعدي في واحد الجمع ولا كيسولوك ما كتجاوبيش، راه ربي اللي عالم. يعني راه ولادكم كوك تيحسوا. راه بحال بنتي انا ملي جيت نقول لهم راك ما عرفتيش هاد الحاجة وسولي، قالت لك بغيت نهضر راهم تيضحكوا عليا. هي واخا يشوفوا فيها هما فيهم هذيك القاعده، الا بديتي تتكلمي تيبدا كلشي تيشوف. قلت لا ماشي مشكل، خليهم، مالك انت غير قول انت عارفين كنتي راه اول مرة غادي راه اول مرة جيتي ماشي مشكل. ولكن سبحان الله الدري ديما تيقول لك انا راه انا نحشم، انا هادي، فهمتوا؟ يعني مشكلة اللي خلى ولادو تكبروا حق الله. هذا انا بزاف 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 كنت الصراحة بغيت بناتي يجيو هنا صغارات ولا يتزادوا هنا، ولكن ما كتبش، ما عندي ما ندير، ما باش نقول لكم، هذاك الشيء موضوع اخر. ايوا طولت عليكم والله الا دابا راه 16 دقيقه. كنتمنى تخلوا لي التعاليق ديالكم وتشتركوا في القناه، وشكرا للبنات اللي تيخلوا لي التعاليق، والبنات like like، الله يعطيكم الستر، وبارطاجوا لي الفيديو في الفيسبوك لان تنقول معلومات مهمه. ونخليكم دابا وشكرا لكم بزاف.